السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير كتير. جايلكم فيديو جديد، وقبل ما نبدأ الفيديو هنصلي على الرسول ونسمي الله عليه افضل الصلاة والسلام. حبيبي يا رسول الله، زي ما انتم شايفين كده انا عملت السمك المقلي معاكم كتير، بس ان شاء الله باذن الله تعالى احنا هنعمل صينية السمك بقى على طريقة مامتي. يعني مامتي بتعملها بالطريقة دي. هنا انا غسلت السمك كويس، وبعد ما نضفته فتحته الفتحات اللي انتوا شايفينها دي. والدقة بتاعتي عبارة عن إيه توم مهروس، وفلفل اللي هو سبايسي، حطيت قرن كده علشان خاطر الاولاد. واللهم صل وبارك على الحبيب المصطفى. حطيت بقى خل وليمون وكمون، طبعا سمك بيحب الكمون، وملح. طبعا يا حبايبي ملح وكمون خلاص. وهنا بقى يا بنات نعمل بقى ايه؟ نحشي بقى السمك بتاعنا بالدقة الجميلة الحلوة دي. بسم الله ما شاء الله، الدقة دي ريحتها كانت تحفة يا بنات، وانا بعملها تحفة والله العظيم، مالية البيت كده. انا شم ريحتها وانا بعملها. فالمهم كانت والله العظيم، كانت المس بتاعه الاولاد هنا قالت لي الدقه دي ريحتها حلوه قوي، يعني الحمد لله يعني. فهنا بقى ايه؟ بحشي السمك كده بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. فانا قلت ابدا ان انا احشي السمك واسيبه في التلاجة لحد ما يشرب من التتبيله بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وعم اعمل بقى ايه؟ الرز، واعمل الصلصه اللي انا هضيفها على السمك في الصينيه وكده يعني. في ناس بقى ما بتقليش السمك وبتحطه في الصينية كده يا بنات، وبعدين بتضيف عليه الصلصة بتاعته وبتدخله الفرن. بس انا زعلانة الفيديو ده مش كامل يا بنات، في مقطع اتمسح مني ومش لاقيه على الجهاز خالص. انا طبعا جالي كده التليفون بتاعي ممتلئ بالفيديوهات والصور، فانا مسحت شوية صور من على جوجل. طبعا انا اتمسح عندي من كده من على الجهاز، ومعرفتش ان انا اوصل للمقطع ده تاني. المهم انا هديكوا الفكره وانتوا جربوها، بس ان شاء الله انا عملته قبل كده على القناه، فاللي انت عايزين تشوفوا الشكل النهائي هتشوفوه تحت خالص في الفيديوهات من تحت. هنا طبعا زي ما انتوا شايفين بصلتين حلوين كبار كده، تبلتهم يعني ما حمرتهمش، وضفت شفشق الطماطم زي ما انتوا شايفين كده. انا حاطه في شفشق الطماطم طبعا لا، انا مش حاطه قرن فلفل المره دي بقى، علشان حاطه في الدقه قرن فلفل، فمش عايزه الموضوع يبقى سبايسي على العيال والكلام ده عشان يعرفوا ياكلوا. هنا بقى ضفت البهارات بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده. خلاص الطماطم اتسبكت معايا اهيت، فانا ضفت الكمون فلفل اسود وبابريكا وملح. تمام يا بنات، كمون فلفل اسود بابريكا ملح. هنا خلاص كده بدوق كده الطعم علشان خاطر اشوف ال اللهم صل وبارك الطعم، يعني الملح عامل ايه. طبعا تبع الرغبة الملح حبايبي، انا بحب الملح يكون مظبوط في الاكل. كنت عملت رز ابيض، طبعا الاكله دي عايزه رز ابيض مش رز صياديه، عشان طبعا الصلصه اللي انا عاملاها مع السمك. احنا بنحب يعني الصلصه بتاعه السمك دي يا بنات بتبقى طعمها جميل جدا. السمك اللي هو بسم الله ما شاء الله الصينيه ده بيبقى طعمه خطير خطير خطير. والدقه اللي انا عاملاها دي تحفه تحفه. يعني بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. انا بقى يا بنات بدأت ان انا اقلي السمك بقى بدقيق وكده. طبعا انا هعمله لونه فاتح، مش هقرمشه علشان هو مش هيبقى مقلي زي ما انتوا شايفين كده، هو هيبقى باللون اللي انتوا شايفينه ده. يعني انا مش هخليه كمان يعني يغمق اكتر من كده، علشان هو هيدخل في الصينيه وهيدخل الفرن. يعني هو هيدخل الفرن والصلصه هتبقى عليه، فانا مش عايزاه اصلا يتحمر قوي زياده عن اللزوم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده يا بنات. هنا خلاص هبدأ اطلع سمك. ولو اول مرة تشوفيني متنسيش تشترك في القناة علشان يوصلك كل ما هو جديد، ولايك وكومنت جميل زيك يا قمرايا انتي. هبدأ بقى اضيف الكمية التانية، وزي ما قلت لكم بنات انا لقيت الصينية مش هتاخد السمك كله، فانا قسمتها على صينيتين، قسمت السمك على صينيتين. وهضيف الصلصة بقى بتاعتي. لو كانت صينية واحدة الصلصة هتبقى كتير كده فيها، احنا بنحب الصلصة كتير كده.
فهنا كده بقى بقول لكم معلش بقى الشكل النهائي مش هيبقى متواجد. انت هتدخليها الفرن يا بنات لما يعني تقلوا السمك وهتحطوها في الصينيه. وطبعا انتي بتضيفي الصلصه وهتدخليه الفرن. هتفتحي بس الفرن عليها بس ايه، تغلي غلوتين كده. خلاص يا بنات هو خلاص السمك مقلي. وبعدين تفتحي الشوايه يا بنات، تاخد وش كده جميل كده. وهتاكلي احلى صينيه سمك من ايديكي باذن الله تعالى. الف هنا على اللي اكل، والف هنا على اللي هيجرب التجربه الجميله دي. وتجربه جميله جدا جدا، ومامتي بتعملها كده، انت مش عارفه بقى. ودي كده حبايب قلبي، الفيديو خلص معايا. مع الف سلامه، باي باي، مع السلامه. اشوفكم في فيديو جديد في رعايه الله. ده شكل الصينيه قبل ما تدخل الفرن.